انا دابا لاكوتي. aujourd'hui غنوريكم واحد الوصفه باش تبقاو تشربوها باش تبعدوا من فيروس كورونا. avant de commencer la vidéo, n'hésitez pas à liker, vous abonner, partager cette vidéo. Vous êtes prêts pour faire le check dans 3 2 1 tac tac psh. Hey, let's go, c'est parti. هاد الوصفه كنحتاجو لي سيترون ولا الحامض، كنحتاجو القرنفل. الطريقة سهلة، بغيت نهضر لكم بعدا على القرنفل اكتشفوا العلماء ان فيه بزاف الفوائد وكيحارب الفيروسات، وحتى الحامض حتى هو راه معقم ومفيد بزاف للجسم. طريقة سهلة، كنشدو اول حاجة واحد الكاس كنديرو فيه الماء، من بعد كنديرو فيه واحد الطرف ديال لي سيترون ولا ديال الحامض، من بعد كنلوحو فيه 5 الحبات ديال القرنفل ولا المهم قد ما بغيتو، وخاصنا نشربوه باش يحيد لنا كلشي اللي بيكراب. ونقدروا ماشي غير نشربوه، نقدروا نديروا واحد الطريقه اخرى بحال الفيديو اللي درنا ديك المره. كنشدوا قريعه عاوتاني خاويه، كنديروا فيها الماء وكنديروا فيها شويه السيترون وشويه القرنفل وكنبداو نرشوه. كنتمنى هاد الفيديو يكون عجبكم. الا عجبكم سير لايك وسبسكرايب ولا بيتي كلاش باش تكون كل فيديو كندير. جو vous aime. باي.